فعلا أيها الأحبة، صدق النبي عليه الصلاة والسلام: كفى بالموت واعظا، كفى بالموت واعظا. وقال عليه الصلاة والسلام: من كان عنده مظلمة لأخيه فليتحلله منها اليوم قبل أن لا يكون دينار ولا درهم. من كان عنده مظالم للناس، أموال أخذها، يتحلله منهم قبل أن يهجم عليه الموت. من كان عاقا لوالديه فليسارع إلى برهما قبل أن يهجم عليه الموت. من كان ظالما لزوجته أو ظالما لأبنائه، من كان مفرقا بين أبنائه في التعامل، يعطي هذا ويمنع هذا ويصل هذا ويقطع هذا، فليسارع إلى إصلاح نفسه قبل أن يفجأه الموت. من كان تاركا للصلاة متكبرا عن السجود لله غافلا عن ذلك، فليسارع إلى وصل حبله مع ربه قبل أن يفجأه الموت. أي عيش حلا وما كدره الموت، وأي سقف ارتفع وما حطمه الموت، وأي مال كثر وما قلله الموت، وأي سعادة اتصلت وما قطعها الموت. الموت ما يستأذن إذا أقبل إلينا، ما يستأذن. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت. ومن يدري، ربما محدثكم اليوم الذي يقول لكم في آخر الحلقة: أراكم بإذن الله في الحلقة القادمة فكونوا معنا، ربما تسمعون خبره الليلة أو غدا أو بعد غد، وتأتيك رسالة على جوالك: الصلاة على فلان في المسجد الفلاني. الموت ينبغي أن نذكره جميعا ولا ننساه، وهو لا يختص بكبير ولا صغير ولا بغني ولا فقير. الموت. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.